ما نكمل لكم في هذا الفيديو هذا. ما كملتش القراية ديك الساعات، العام جاي بدلت المدرسه، قريت sixième الحمد لله نجحت، ودابا الباك دايرو معايا بالنجاح، دايرة sciences physiques. المهم البنت ملي قلت لكم ملي خرجت من الحبس، ملي دوزات شهرين وخرجت، ما عطاتنيش اتساع. كانت كتجي حتى لقدام دارنا كتصور، كدير des lives، كدير بزاف ديال الحوايج. وانا هادشي كنقول لكم عندي ال record، عندي السكرينات، عندي كلشي، اي حاجة كنقول لكم عندي الدليل ديالها. حتى الناس اللي ما متيقينش باننا تخاصمنا على التخنزير، عندي سكرينات بانها كدوي مع عشرانها وكتقول لهم انا ضربتها حيت خنزرات فيا، وكتقول لهم بانني هذه 5 المليون ما غنشدهاش، وكتحلف بالله بانني ما غنشدهاش وما تعطيني منها والو، وزيد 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 وزيد. البنت ملي كانت دوزا شهرين وخرجت، قلت لكم كتجي حتى لقدام دارنا، كتبقى تصور، كتبقى دير عليا des vidéos، كتبقى دير عليا des lives، كتبقى دير بزاف ديال الحوايج. كانت كتجي كيسولوها مثلا الدريه ديال الحومه اشنو كديري هنا، كتقول لهم عندي واحد الضحية هنايا. انا ما فهمتش كيفاش عندي واحد الضحية هنايا. انا normalement كنت كنتسنى ملي تخرج هي من الحبس تعطيني اتساع كيف ما انا صافي وقرت راسي، انت وقري راسك، الله يسهل عليك، الله يسهل لك في حياتك. انا وياك بيناتنا غدا قدام الله، ما نسمح لكش لا دنيا لا اخره، حيت بصح vraiment مرضتيني في صحتي، مرضتيني في نفسيتي، مرضتيني في حياتي. ماشي مسألة شوفوا الدنيا فانية، ولكن اختي ما عطيتينيش اتساع، اجيتيني بزاف، اجيتيني بزاف، à part الضربة اجيتيني بزاف. واخر فيديو غادي ديرو هو الفيديو اللي دارت مؤخرا و بارطاجاوه les pages، اللي بواحد الجرأة ذكرت سميتي كاع، وكتقولي لي واش دقيت لك وجهك ولا لا. لا ما دقات ليا وجهي، ماشي مشكل، ولكن انتي واش غيدقات لك قلبك ما عرفتش الصراحه، حيت باش تكوني حاقده عليا هذا الحقد كامل وانا ما اجيتك ما والو، ما عرفتش الصراحه. المهم من هذا الفيديو هذا ما كرهتش حقي يرجع، وما كرهتش باي طريقه بغيت. ما نكذبش عليكم، انا كندوي معكم دابا بحال كندوي دابا، ما كندويش معكم جماعه، بحال كندوي مع كل وحده بوحدها، وبحال كل وحده كنحسبها اختي. ما كرهتش هذا الموضوع يرجع راي عام، حيت vraiment تعذبت بزاف، vraiment مرضت بزاف، vraiment نفسيتي مريضه، القراية ما بقيتش قادرة نقراها باش ما نكذبش عليكم. اصلا شوفوا ديك الرغبة في القراية ما بقاتش عندي. والمشكل هو انه انا كنت كنقرا عرفتو، كنت دابا كنشوف راسي زعما كيفاش كنت كنقرا وكيفاش وليت كنقرا، ما عجبنيش راسي كاع. كنت كنقرا مزيان، ولكن من مورا ما طرا ليا المشكل في المدرسة بحال صافي ولات عندي ديك الفوبيا من المدرسة. كنقول بلي انا عارفه بلي فيها خير وبلي مكتبه ليا، ولكن كنقول بحال حيت انا كنت مريضه داك النهار ومشيت بزز للمدرسه، كنقول بحال داك النهار حيت مشيت للمدرسة طرا ليا المشكل، يعني كون ما مشيتش للمدرسة وجلست الارض ما كانش غيطرا ليا داك المشكل. المهم اللي باغا من هذا الفيديو هذا، اللي باغا نوصل، هو ما كرهتوش يوصل لاي واحد، حيت هذا المشكل هذا ما يقدر يوقع لاي وحده تحط راسها بلاصتي. انا دابا عامين ونص باش عامين و3 شهور باش مضروبة، مأجي بزاف في صحتي ومأجي بزاف في نفسيتي. وكنقول لكم والله والله ما خفيه كان اعظم، داكشي اللي ما وراء الكواليس وما وراء الكاميرا والله نجي نهضر عليه حتى واحد فيكم ما غادي يبغيه، وكلكم ما عرفتش كيفاش ما غيمكنش ليا نقولو، ولكن اي حاجة كنقولها دابا عندي عليها دليل. ما كرهتش صوتي يوصل حيت vraiment تعذبت بزاف ومرضت بزاف في نفسيتي، وانا دابا كنهضر معكم وكنقلب على طبيب نفساني نمشي عنده، حيت vraiment صافي، حيت حتى قرايتي ما بقيتش باغا نمشي ليها، حتى المدرسة ما بقيتش باغا نمشي ليها، ما بقيتش باغا نخرج، ما بقيتش باغا ندير والو. صافي هادشي اللي كاين، وشكرا لكم بزاف، كنقرا les messages ديالكم كاملين، وشكرا. وهادي هي l'histoire وصافي.